السلام عليكم. بهذا الفيديو راح نتكلم عن تطبيق مع ال Test of Significance. من خلاله راح نستخدم ال Z-Test وال Null Hypothesis. راح نسوي فد ريكاب عن ال Z-Test. عرفنا ال Z-Test إنه هو نطلع ال Z value أو ال Z score of the sample mean على مود نعرف بعدها عن ال population mean. وإنه بنستخدم ال Z value اللي طلعناه ل sample mean ونقارنه مع predefined critical values خاصة بكل confidence limit 95% و 99.7% وذني ال critical values. إذا كان ال Z value الخاص بالsample mean مالتنا أصغر من ال Z critical value فراح يكون يتجه الليمت مالتنا اللي هو هذا نقدر نحدده. يكون هذا الرينج اللي ممكن يقع به السامبل مين خاص بينا ضمن ال fail to reject region. أما إذا وبالتالي ما دام هو بال fail to reject region اللي يكون به null hypothesis 95% من المرات مقبول أو fail to reject ما نقدر نسوي لها rejection، راح تكون عندنا ال p value أكبر من 0.05. وعرفنا ال 0.05 شنو هو ال confidence level اللي هو ال maximum value اللي محتاجينه على مود نبدي نقبل ال null hypothesis. بهالحالة راح تكون محتاجين إن تكون ال null hypothesis مقبولة أو ما هي rejected على الأقل 5 مرات أو أكثر لكل 100 مرة إعادة. في هذه الحالة تطبق عندنا ال p value أكبر من 0.05، يعني نقدر نقول إنه ال null hypothesis not rejected 5 times or more. أما إذا كان ال Z value أكبر من ال Z critical value فراح تنتقل إلى ال rejection region اللي عرفناها هي 5% على الاتجاهين 2.5 و 2.5. فلذلك راح تكون p value أقل من 0.05 كون ال null hypothesis في هذه الحالة ممكن تقبل أو not rejected أقل من 5 مرات لكل 100 مرة إعادة. هسه ننتقل إلى سؤال عملي ونحله بالإيد ونشوف شنو نحكي عنه عمليا. فمثل هذا السؤال عندنا distribution of 100 women with a history of toxoplasmosis infection according to the number of abortions they had is shown below. هذا الجدول اللي عندنا هنا. It is known that the mean of number of abortions in healthy women is 2 with a standard deviation of 1. Can we conclude that women with a toxoplasmosis infection are more likely to have abortion than healthy women? هنا شنو قصده؟ عندنا فرد تجربة يريد يشوفون بيها toxoplasmosis infection هل إلى علاقة بالأبورشنز أم لا؟ فنبدأ ناخذ العينات مالتنا 100 women عندهن history of toxoplasmosis وشافوا الأبورشنز عندهن شقد كنسبة ومقارنة مع النورمال population مالتنا ككامل. فنبدأ أول مرة نطلع الداتا مالتنا نشوفها. أول شي distribution of 100 women. هنا عندنا sample size مالتنا ذاك n يساوي 100 وعندنا بالجدول ندي هنا number of abortions و number of women يعني ال frequency و number of abortions هي class interval. لا تنسون هنا عندنا الداتا شنو نوعها راح تكون quantitative discrete data. لذلك راح تكون بها class وبها frequency. ومن خلال هذا يقول لنا إنه healthy women بالpopulation المين مالتهم هو 2، يعني عندنا population mean is 2 with a standard deviation of 1. standard deviation أيضا مال population. تبقى شيء ناقص عندنا اللي هو sample mean. شلون نطلعه؟ نشوف احنا عرفنا سابقا بالdescriptive statistics شلون نطلع sample mean من tabulated data. عندنا number of abortions اللي هي الكلاس فراح تكون نتيجتها هي fx القاعدة نستخدمها عشان نطلعها على n sample size ويساوي إيش قد؟ عندنا ال fx
نضرب ال frequency مع الكلاس classes اللي عندنا إياها، فراح تكون عندنا الداتا النهاية انتم تقدرون تضربونها. أنا راح أطلع النمبر من الأخير. راح تكون عندنا 278 على ال population أو sample size اللي هو 100، ويطلع عنا المين 2.78. بهالحالة طلعنا المين مال السامبل مالتنا. هسه نبدي الحل من خلال الداتا اللي عندنا هسه. أول ما نبدي state the null hypothesis. احنا مثل ما قلنا null hypothesis لازم نبدي نتحضها. يلا ننتقل إلى alternative hypothesis ونقول إنه أكو significant difference. فالstatement مالتها راح تكون we assume there is no difference between the number of abortions in healthy women بالpopulation healthy women in population and the number of abortions in women with toxoplasmosis. وإذا كان أكو and if there is any difference it is due to chance or sampling procedure أو error. ورا ما سوينا statement للnull hypothesis راح نبدي نشتغل على مود نتحضر null hypothesis أو مبقية كما هي ونقول إنه ماكو significant difference. أول ما قلنا نبدي نطلع ال standard error راح يساوي عندنا standard deviation of the population اللي هو عندنا إياه على الجذر الثاني للsample size راح يساوي 1 على مثل ما قلنا sample size 100 تحت الجذر ويساوي 1 على 10 يساوي 0.1. عندنا standard error هو 0.1. نبدأ نطلع الزي score أو زي test. راح تكون sample mean ناقص mu مطلق. mu هو population mean على standard error of the mean. راح تكون النتيجة هي 2.78 عندنا إياها ناقص ال population mean هو 2 على standard error 0.1. فتطلع لنا النتيجة 0.78 على 0.1 ويساوي 7.8. بس انتبهوا هنا عندنا أهم شيء هسه من خلال ما شفناه إنه standard error راح يكون عندنا ال population standard deviation وهنا standard error of the mean. ورا ما طلعنا هسه z value هذا z value مال sample mean مالتنا عرفنا وين راح يصير. راح نبدي نقارن ويا من؟ ويا ال critical levels. مدام هو ما قال لنا بالسؤال على يا confidence limit احنا محتاجين نستخدم فراح نستخدم اثنيناتهم 95% و 99.7%. ف 95% confidence limit راح تكون ال z value مالتنا z value اللي هو 7.8 راح يكون شنو؟ أكبر من critical value اللي هو 1.96. لذلك راح تكون ال p value شنو؟ راح تكون أصغر من 0.05. شلون نقدر نفسر هاي الداتا؟ مثل ما كنا على ال normal distribution curve راح تكون عندنا هنا هي ال critical value 1.96 negative 1.96 وهنا ال population mean. هنا عندنا 95% من المرات ال null hypothesis تكون مقبولة وهنا عندنا 5% من المرات فقط راح تكون null hypothesis بيها مقبولة واللي هو ال upper limit مالتنا اللي هو 0.05.
confidence level اللي محتاجينه، إنه قلنا لازم أكثر من 5 مرات. يلا نبدي. not rejecting the null hypothesis rejection ويجي نقول هنا وهنا fail to reject region. هسه هاي الداتا اللي تونا طلعناها بالconfidence limit 95 كان عندنا z value 7.8 هو أكبر من critical value، فشي أكيد انتقل إلى ال rejection area. راح يكون عندنا هنا sample mean مكانه هذا الرينج مالته، فممكن يكون عندنا extreme values بالrejection region، لذلك راح تكون مرفوضة للnull hypothesis. وبما أنه هو بالrejection region فالp value راح تكون أقل من 0.05. ليش قلنا؟ إحنا ال 0.05 هي 5% قلناها إحنا، وقلنا إنه الليمت اللي نريده يكون 5% وأكثر، بس هو انتقل إلى الريجكشن ريجن اللي هي ضمن ال 5% مالتنا، يعني النول هايبوثيسيس 4 مرات وأقل تكون مقبولة ضمن هذه الريجن وهو مرفوض. لذلك النول هايبوثيسيس راح تكون النول هايبوثيسيس is rejected. بالنسبة ل 99.7% confidence limit z value قلنا 7.8 راح يكون أيضا أكبر من 2.58 اللي هو critical value. بالتالي مثل ما قلنا b value، لأن إحنا ما دام هو أكبر فراح ينتقل critical value اللي هو 2.58 راح ينتقل إلى rejection region. بالتالي راح تكون b value أقل من 5% 0.05 اللي هو confidence level اللي نريده. يعني نقدر نفسر إنه بهالحالة sample mean أو null hypothesis راح تكون مقبولة 4 مرات أو أقل من كل 100 مرة، وهذا مرفوض بالنسبة للlevel of confidence level اللي إحنا جاي نستخدمه. بالتالي إحنا حلينا هسه هذا السؤال، نطلع بالنتيجة ما دام null hypothesis is rejected on 2 confidence limits, then there is conclusion راح يكون there is significant difference between women with no toxoplasmosis history and women with toxoplasmosis history in regard with the portions. هذا الحكي راح يكون على ال level of 95% confidence limit. أما بالنسبة ل 99.7% راح يكون عندنا الفرق الوحيد هو a highly significant difference. بالتالي حلينا هذا السؤال، أرجو أن افتهمتم. ننتقل إلى السؤال الوراء. بهذا السؤال راح نستخدم 2 samples بدل ما نستخدم sample وحدة ونقارنها مع population. بهالسؤال راح نستخدم 2 samples ونقارنها مع بعض. شلون راح يكون الحل مالتنا في هالحالة؟ يقول بهالحالة إنه the mean systolic blood pressure of 38 hypertensive men at the age group of 50 and 65. بهالحالة عندنا 38 يعني شنو عندنا هنا؟ sample size sample 1 size هو 38 at the age group with a special treatment for 2 years 145.5 millimeter of mercury with a standard deviation of 2.8 millimeter of mercury. يعني هنا راح يكون عندنا المين مال 1 راح يساوي 145.5 millimeter of mercury, while the standard deviation 1 gonna equal 2.8 millimeter of mercury. The mean
systolic blood pressure of 40 hypertensive men at the same age group given another drug. Another drug, that means عندنا sample 2. Sample 2 size going to equal, we've got a 40 men, while the mean, the second sample is 150 millimeter of mercury with a standard deviation of 2. So شنو نريد هنا؟ يقول is there a significant difference between the two drugs؟ هسه نرتب الداتا مالتنا على مود لا نتخربط بالحل مالتنا. sample size of sample 1 راح يكون 38. sample size of sample 2 راح يكون 40. أما بالنسبة للمين of 1 145.5, while the standard deviation of 1 going to equal 2.8. The mean of sample 2 going to equal 150. Standard deviation of 2. هسه احنا لازم نشوف اكو significant difference بين ذني المجموعتين. شنو نريد نطلع من عنده؟ نريد نطلع اكو difference بين drug 1 and drug 2 بالmanagement of hypertension. أول ما نسوي هنا راح نطلع ال standard error مثل ما قلنا، فراح يكون عندنا standard error of the mean. بهالحالة راح يكون of the two means to sample 1 2. أول ما نحط الجذر، هاي القوانين كلها مفروض احنا نحفظها لكل من عندهن موجودات، وبعدين موجودة بالشيتات تقدرون تقرونها وتحفظونها. بس هنا هسه احنا جاي اقول لكم بس وين تستخدمونها. فالقوانين المفروض بالشيتات تروحون تحفظونها. هذا standard error of two samples. راح يكون عندنا variance of sample 1 على sample size 1 زائد variance of sample 2 على sample size 2. هسه هنا شو حكينا variance. طيب من طلعه؟ مثل ما نعرف standard deviation من جاي هو من الجذر الثاني variation. لذلك هنا بس مجرد standard deviation of 1 يكون تربيع، فراح تطلع لنا النتيجة 7.84 على sample size مالتنا اللي هو 38 plus 4 مثل ما هنا standard deviation 2 على 40 راح يكون equal إلى 0.3 كلها تحت الجذر لا ننسى. راح تكون الداتا عندنا standard error بهالحالة 0.553. ورا ما طلعنا standard error ننتقل إلى أهم شيء اللي هو Z score of the mean اللي احنا نريد نقارنه. راح تكون x1 ناقص x2 كله على standard error of the two means 1 2. الداتا راح تكون مالت the sample mean of the first sample is 145.5 minus 150 for the second sample المطلق. standard error طلعناه هو 0.553. تكون النتيجة مالتنا هي 8.137. هسه مادام طلعنا الزي value مال السامبل مين ايش قد تبعد السامبلز عن بعض وحدة عن الثانية، فهسه لازم نعرف هل هاي الداتا هي significant، هذا الديفرنس بيناتهم او البعد بيناتهم على خط الاعداد هل هو significant ام لا.
فنستخدم confidence limit، هم ما ذاكرين يا confidence limit، فنستخدم اثنيناتهم 95% confidence limit with a z value أو critical value equals to 1.96. فنقارن z value اللي عندنا إياه اللي هو 8.137، هل هو أكبر من 1.96؟ أكيد 1.96. بالتالي احنا انتقلنا من filter reject region اللي قلناه احنا إلى rejection region اللي هي بيها p value تمثلها p value، بالتالي راح تكون p value شنو؟ أصغر من 0.05. يعني ما دام بالفلتر rejection region يعني الconfidence level مالتنا 0.05، الnull hypothesis بس 4 مرات أو أقل تكون أو fail to reject، وهذا مرفوض لأن confidence limit مالتنا أو level 5 مرات وأكثر، يلا نقدر نقبلها. أما بالنسبة لي 99.7% راح تكون نفس الحكي 8.137، راح تكون أيضا أكبر من 2.58، بالتالي p value راح تكون أصغر من 0.01. يعني هنا إنه ال null hypothesis راح تكون أقل من مرة واحدة تكون بيها filter reject، أقل من عدها، وإحنا محتاجينها تكون مرة واحدة أو أكثر على مود عمود ما نرفضها. فتكون على normal distribution، عندنا هذا الحد، عندنا هذا الحد هاي critical value 1.96، وعندنا هنا الداتا ما دام أكبر فانتقلت إلى rejection region اللي هو 5%، إذا أقل من 4 وأقل مرات الnull hypothesis تكون مقبولة، على عكس من 95% من المرات الnull hypothesis مقبولة ضمن ال filter reject region. الconclusion اللي نقدر نطلع من اللي سويناه قبل شوية إنه ما دام هنا يعني لازم نذكر همه ورا كل statement إنه null hypothesis يكون rejected ب 95% confidence limit و 99.7% confidence limit. بالتالي conclusion مالتنا there is significant difference between the two drugs, between drug 1 and drug 2 at 95% confidence limit, while there is a highly significant difference between drug 1 and drug 2 at 99.7% confidence limit. عندنا مثال ثالث والأخير راح نحكي عن sample proportion. بهالمثال راح يكون من خلال ما نقرأ إن study of association between hypertensive disorders in pregnancy and low birth weight babies. فأخذوا sample of 250 hypertensive women and followed up، طلعوا 80 women منهن low birth weight babies. أما ال proportion شوفوا هنا مطينا ال proportion مال ال population اللي هن normal tensive ما عندهن hypertension women اللي هم عندهن low birth weight. فهسه عندنا category إذا ردنا نسويها بهالحالة راح تكون عندنا low birth weight، راح تكون عندنا 2 categories نريد نقارنهن اللي هي بالhypertensive اللي هي السامبل اللي عندنا and normal tensive اللي هي population normal tensive، لأن معظم من population راح تكون عندها normal blood pressure. فهسه راح نطلع الداتا على مود لندوخ. نبدأ من البداية hypertensive disorders in pregnancy and low birth weight. عندنا sample size of hypertensive women 250، يعني sample size راح يساوي 250، وطلعوا منهم women اللي عندهن low birth weight هو 80. هسه أنا شنو نعتبرها هاي؟
هي الجروب اللي احنا نريد نشوف فيه النتيجة، اللي هو low birth weight babies، فراح نسميه R. وهنا عندنا M. نكمل. وهنا من proportion of normal tested women of low birth weight babies مطلب proportion اللي هي 0.2، فراح تكون population proportion هو 0.2. هسه أنا أقول هل أكو reasonable is it reasonable to conclude that hypotensive women are more likely to have low birth weight babies. هسه أنا نريد نقارن هل أذن الجروب اللي أخذناه من hypertensive women هل أكو significant difference بيناتهن والnormal women اللي موجودة بالpopulation من ناحية low birth weight. نبدأ نحل من خلال الداتا اللي طلعناها. أول ما نبدأ راح state the null hypothesis اللي راح تقول إنه there is no difference between low birth weight babies in women with hypertension and low birth weight babies in normotensive women. And if there is any difference, it is due to chance or sampling procedure. يعني بين قوسين راح تكون عندنا proportion of the sample equals the proportion of the population، فذاك ماكو أي difference. احنا نكتب طبعا الستيتمنت كاملة. بعد هذا على مود نشوف الهايبوثيسيس هل هي صح أم لا، لازم نبدي نحل بالزي تيست. الزي تيست اللي احنا قلناه الزي تيست بهالحالة راح تكون شنو بالنسبة للبروبورشن؟ P للبروبورشن sample ناقص proportion of the population على standard error of the population. هسه شنو احنا محتاجينه؟ محتاجين ال P أول مرة لأن ما عندنا إياها فلازم نطلعها. فتكون عندنا ال P proportion of the sample هي R على M على sample size، وال R هي الجروب اللي طلعناه بالنتيجة، فتكون 80 على 250 وتساوي 0.32. أما بالنسبة لي standard error اللي نريد نطلعها of the population مثل ما قلنا راح تكون population proportion واحد ناقص population proportion على sample size كلها تحت الجذر، فراح تكون عندنا population proportion المعطينا إياه هو 0.2 تبقى population proportion. ما راح ناخذ بالone sample سواء كان بالproportion qualitative أو quantitative بالsample mean، راح تكون بالstandard error ناخذ standard deviation بالsample mean، وهنا بالproportion ناخذ population proportion مو sample proportion. فراح تكون 0.2 1 ناقص 0.2 على sample size اللي هو 250 كله تحت الجذر، راح يساوي النتيجة مالتنا 0.025. ورا ما طلعنا standard error هالمرة راح نجي نجيب النتائج وبلقي بالقانون الرئيسي، فراح تكون عندنا z تساوي proportion اللي هي 0.32 ناقص general population proportion 0.2 على standard error 0.025 ويعطينا 4.8 اللي هو z value. هسه هنا أما ما محدد إن confidence limit إيش قد، فراح نستخدم ال confidence limit اثنيناتهم 95% confidence limit تكون بيها ال z critical value هو 1.96، فراح نقول 4.8 اللي هي z value أو إيش قد بعيدة ال sample proportion عن ال population proportion بال standard deviation هي أكبر من ال z critical value اللي هي 1.96، بالتالي ال p value راح يكون أصغر من 0.05 اللي هو confidence level. شو معناها؟ إنه null hypothesis أقل من 5 مرات تكون مقبولة، وهو غير مقبول بالنسبة للconfidence level مالتنا اللي هو لازم 5 مرات أو أكثر. يلا نقدر not reject the null hypothesis إذا أقل من 5 فهي rejected. أما بالنسبة لل 99
0.7%. تكون أيضا نقارن 4.8 راح تكون أيضا أكبر من 2.58. بالإضافة لذلك راح تكون p value أصغر من 0.01 اللي هو ال confidence level. بالتالي راح تكون null hypothesis أقل من مرة واحدة أو نهاية ما مقبولة. فراح تكون rejected null hypothesis بكلاهما rejected. بالتالي نقدر نطلع conclusion إنه there is a significant difference بالنسبة لل 95% confidence limit و highly significant difference ل 99.7% confidence limit. بالنهاية راح تكون conclusion النهائي مالتنا. It is reasonable to conclude that the hypertensive women are more likely to have a low birth babies. يعني أكو significant difference وأكو فرق بين ال hypertensive women اللي هن ممكن تكون عندهن أكثر low birth babies عن ال normal women اللي ما عندهن hypertension. بالنسبة لي ترتيب هسه هنا عرفنا شلون نحل، أما بالنسبة لي ترتيب في الحل فراح يكون من خلال الشيتات، وإذا هاي راح أنزل بالديسكريبشن أكو حل النموذجي شلون راح يكون الترتيب بالضبط. وأرجو أنه استفادتم من السلسلة هاي، وأرجو أنه افتهمتم وصلت بعض المعلومات ولو مو 100%. أرجو أن تكون على الأقل وصلت أكثر من 60-70%. شكرا على الاستماع.